يا مؤيد عندي عرس صاحبي اول يوم عيد ومالي عرفان شو بدي البس، وفكرت وطلعت بحل اني البس شامي وفوت على الصالة مثل عقيد الحارة بهذا اللبس الشامي، اول مرة بعمل فيه زيارة. ياي وين سرحت بافكارك؟ انت قلت عرس واحد يمني، ما انت سار باب الحارة. طيب شو الحل برأيك؟ عندي قوم بعدي. وطلعنا انا وصاحبي من البيت وطرنا بسرعة على المحل، وهذا اللي عنده الحل. طبعا محلات سندس للملابس الرجالية كل شي عنده مزبوط 100%. وغيرت لبسي بسرعة غريبة، وهون نقطة التحول العجيبة لما بتشوف تشكيلة التواب وألوانها الخيالية وبخامة قماش يابانية بجودة عالمية. شوفوا لي هالأكوات الرجالية، وفي منها كمان ولادية بموديلاتها التركية. ومن عند محلات سندس الأكوات كلها شياكة وأناقة وبالجودة المثالية، والشيلان الصوف بأرقى الخامات والدرجات بتنهدى لملوك. عند محلات سندس بتلاقي هي الميزات، والمعاوز مشغولة بخيط أندونيسي وكمان بخامات عالمية. وقت شفته على الملكان حرك لي مشاعري وأحاسيسي. حتى في كمان أحذية رجالية ماركة كلاركس العالمية وتشكيلة منوعة، يعني ضروري تيجي على محلات سندس للملابس الرجالية وبيخلي لك أمورك مدلعة. محلات سندس عنوان للشياكة والأناقة والذوق الرفيع، لازم تيجي تزورهم، لا تتأخر، تعال مثلي طيران وعلى السريع. كان معكم ابن الشام، وين ما وين، سندس للملابس الرجالية، العنوان صنعاء شارع 40 أمام حلويات موكا. المركز الرئيسي حدة جولة الرويشان جوار يمن مول، وشرفونا. حياكم الله يا أحمد.